هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرحيم المجيب الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المقسي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر أول الآخر الظاهر الباطن العالم الطالب التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك ملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميل الغني المؤمن المانع ظاهر النافع النور الهادي بديع الباقي الوارث الرشيد صبور اللطيف الجلال الملك شيطان وهو السميع البصير اللهم صل على الزلزال ماتك ومداد كلماتك كلما نظر ربنا في نور وربنا ارزقني النافع والنور هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرحيم المجيب الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المقسي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر